السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكيف ما العاده في بدايه الفيديو، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جبت لكم بيتزا ديال القمح الكامل، ديال القمح ديال الزراع. وبالمناسبه ديال كلشي بغى يدير نظام طيبات، حتى انا واحده منهم. قلت علاش لا ما نجربش بيتزا بالقمح الكامل. والمقادير كالتالي: عندنا هنايا خديت واحد الغراف ديال الماء دافي كيف ما كتشوفوا معايا في الصوره في الفيديو، وغادي نضيف عليه معلقه ديال خميره ديك ديال الدار، يا ديروا معجونه يا ديروا خديت الخميره حبيبات. هنا عندي معلقه ديال العسل، غنضيف معلقه ديال العسل. اللي بغى يدير السكر سنيده يديرها، انا اكتفيت بمعلقه ديال العسل. تبعوا معايا المقادير بالتدقيق وغتنجح معكم. انا درت الخميره والعسل او السنيده باش تفاعل معايا الخميره، وغادي ان شاء الله بهذه الطريقه هذه اللي تبعتوها بالتفصيل غادي تنجح معكم. هنا تفاعلت معايا الخميره وهذاك يلا والعسل. غادي نحركها واحد شويه، غطيته بداك البلاستيك، غنحركها واحد شويه وغادي نضيف كيف ما كتشوفوا معايا الزعتر. وهنايا خديت الملحه ديال الاعشاب المنسمه. الملحه ديال الاعشاب المنسمه راني عندي في الفيديو، دخلوا تشوفوها، غتلقاو عندي الاعشاب المنسمه والملحه المنسمه. انا كنفضلها على الملحه الاخرى، هذه كتجي شويه منكهه. صافي غادي نخلط واحد شويه وغادي نضيف تقريبا واحد الزلافه ديال الدقيق. غادي نضيف هنا زيت العود، عندي تقريبا نص كاس تاع العنبه ديال زيت العود. انا درت نص زلافه صغيره. عاد غادي نضيف الدقيق بغيتو تغربلوه بغيتو ما تغربلوش. انا هنايا استعملت الفرينه، شديت الفرينه وشطتها. اللي بغى يشططها يشططها، اللي ما بغاش يخليها هكاك. انا بديت كنستعمل، ما بقيتش كنستعمل الفورس البنات، وليت كنخدم بالفرينه والقمح. ما بقيتش كندير القمح سبيسيال وما بقيتش كندير الفورس. صراحه كيقولوا فيه الاضرار والله اعلم. اللي متبعين نظام طيبات، هاد البيتزا صحيه ولكن جات خطيره والله القسم. قلت علاش ما نجربهاش معكم. هنا ضفت زلافه ديال الفورس وغادي نغطي عليها ونخليها حتى تفاعل ليا هذوك العناصر كامله مع بعضياتها. عاد غادي نرجعوا معكم ان شاء الله. وغنبقى انا درت الفيديو طويل باش تتبعوا معايا المقادير بالتدقيق. كان البنات المبتدئات والصديقات ديالي وحتى جيراني كيقولوا لي كنبغيو المقادير بالتدقيق. البنات ما كتقطع الفيديو ولا شي حاجه كيقول لك لا حنا بغينا داك الشيء تدريجيا. شي وحده كتقول لي بغينا المقادير تدريجيا، يعني ما نقطعش من الفيديو. انا ما قطعتش صراحه من الفيديو. هنا ضفت شويه ديال الدقيق، بقيت كنضيف بشويه بشويه. انا ما تقنعنيش هاد الخلاط غادي نضيف فيه يديا. المهم انا جمعتها واحد شويه. هاد المقادير هاد جوج زلايف عطاتني كميه ديال جوج بيتزات كبارين. هانتوما كتشوفوا انا بغيتها تجي خفيفه شويه. انا كنخلط وعيني ميزاني، حيت الدقيق ماشي بحال الدقيق، وخصها تجي شويه رخوه، يعني تجي شويه طايحه العجينه، ما تكونش ثقيله. والزيت العود اللي ضفت فيها غادي يخليها تجي شويه مطلوقه. ضفت معلقه ديال الزبده. ضفت معلقه ديال الزبده مني خليتها تخمر وخمرات غير ما صورتهاش، نسيت. كنت باغا ندير الصوت والصوره، مي الدراري كانوا كيغوتوا بزاف. صافي هي فاش قلتها تما في الفيديو، ولكن ما. هنا ضفت واحد شويه ديال زيت العود وغنغطي به العجينه وغنخليها. انا من ورا درت هذيك زيت العود، ملي خمرت العجينه هنا شوفوا كتلصق في الايد البنات. ما تخافوش منها، قد ما خمرات كتفاعل معنا العجينه قد ما جات احسن. انا ملي خمرات درت فيها واحد المعلقه ديال الزبده. اللي بغى يديرها اختياريه، واخا ما ديرش الزبده كتجي هشيشه. هنا قطعت الفلفله درتهم عشوائيين، ما زوقت ما حتى شي حاجه، ما كانش عندي الوقت باش نزوق ولا. صافي درنا الجوع، بغينا نصايبوا بيتزا. تفكرت قلت غنصور انا دايره بيتزا عندي في القناه حاطاها، ولكن قلت علاش لا ما نصورش معكم هاد العجينه الجديده. وصراحه عجبتني انا فيتا دايرها، ولكن ما دايرهاش بالقمح. قلت علاش ما نجربهاش انا في فرينه. هاد الفرينه هذه جات بحال الفورس. وحنايا انا كندير بيتزا كندير فيها القمح سبيسيال شويه، مثلا نص كيلو ديال الفورس وكاس ديال القمح سبيسيال، او جوج زلافه الفورس ونص زلافه ديال القمح سبيسيال، كتجي زوينه. هنايا شحرت الفلفله البصله حتى طاحت ونضيف عليها هاد الفلفله ونخليها حتى طيح. ما درتش لكم، حطيت لكم المقادير وكيف ما العاده كنحط لكم المقادير كامله، كنصور المقادير عاده كنبدا في التحضيرات. لا دابا درت لكم التحضيرات مع المقادير نيشان. ما كنتش ناويه بين قوسين، ما كنتش ناويه نصور، غير طاحت لي في بالي انني نصور هاد البيتزا حيت ديجا كنت جربتها وعجبتني. قلت علاش ما نعاودش نجربها معكم. هنايا عندي توابل، عندي الاعشاب المنسمه، الملح اللي في الاعشاب المنسمه، هذاك الزعتر، البزار، شويه ديال الثومه التحميره. صافي هادشي اللي درت فيها. درت واحد شويه ديال الثومه عندي انايا في الكونجلي، وقلت علاش ما نسمهاش بهذاك. نسم هاد البصله مطيشه بشويه ديال الثومه. انا ما كنديرهاش هنا في البصله مطيشه، كنديرها في البصله والفلفله كنديرها في مطيشه وغنديرها في مطيشه. هنايا صافي وقفات معايا الزويته، ما بقاتش هذاك المميها. خليت داك الزيت وغنضيف مطيشه ديالي. انا درت جوج اولا. الا بغيتو ديروا مطيشه الحك ديروها، بغيتو ديروا مطيشه عاديه كطحنوها تصفيوها من الزريعه وديروها حتى هي كتجي زوينه. هنا نفس الزيت اللي طيبت به فيه التوابل وكلشي زدت. هنايا كتشوفوا معايا داكشي بيض راه غير الزبده، راه قلت لكم راني ضفت الزبده. ضفت الزبده على العجينه معلقه كبيره. هنا زدت شويه ديال المليحه ديال الاعشاب المنسمه، وغادي نضيف شويه ديال الابزار
كتشوفوا انا كندير عيني ميزاني، بعض المرات كندير معلقه، بعض المرات ما كنديرهاش. صافي غادي نحرك كلشي، غنخليه حتى يبقى واحد شويه غنخليه حتى يبقى واحد شويه، غادي نبداو فقاعات نضيف الزعتر، ضروري الزعتر. صافي وغادي نحركوه، غادي نحطوها على جنب. المهم انا قلت لكم ما قطعتش الفيديو، اللي غتقول لي في كثره الهضره، في كثره الهضره، ولكن اختي راه كيعطيوني الحقوق، الا درت شي موسيقى كيضربوني بالحقوق الطبع والنشر. ما فهمتش انايا هاد الناس هادو كيزاحمونا المهم ما علينا. هنا غنضيف الزبده، ندهن اللاطات بجوج بالزبده. انا كنوريكم زعما اللاطات دهنتهم، ها انتم تشوفوا انا راه ضافت الزبده، غادي نضربها واحد شويه. شوفوا معايا العجينه، يا سلام، شوفوا الرخاوه ديال العجينه، شوفوا داك الفرينه كيفاش جات. انا نقسم على زوج، وصراحه جاو كبارين وشبعونا يعني لا تنسحق يا سلام يا سلام يا سلام، صراحه جات زوينه عجبتني. وقلت علاش انا راه صورتها شحال هذه ولاني ما حطيتهاش، الظروف، وقلت علاش لا ما نحطهاش دابا. ما عليناش، كيف ما شفتوني راه اول مره غادي نبان في الفيديو. ها انتم كتشوفوا هنا خليتها ترتاح. انا دابا بنت واحد شويه، المره الجايه ان شاء الله غادي نبان في الفيديو كامل. هنايا خليتها ارتاحت، وغادي ندير يديا فيها شويه ديال الزيت او الماء، وغنبداو نقرص. دابا انا درت يديا يا في الزيت يا في الماء. صافي انا قرصتها. شوفوا كيفاش درت لها، ما شديتش الطاوه كامله، لا خديت الطاوه غير بقات واحد شويه باش ما تجيش كبيره ثاني، طاوات كبارين، وما تجيش رقيقه وما تجيش غليظه ثاني. وما عنديش جراره ديال بيتزا وكي ما درتهاش، حيت هاد العجينه ما قرصتهاش بالقمح، حيت مولفه نقرصها بالقمح بسبيسيال، وما قرصتهاش به، درت غير الزيت. وصراحه غادي نعمرها وهي خضراء، ما غاديش نطيبها. هانتوما كتشوفوا معايا. هنا قلت لكم المقادير، غادي نخليهم بحال كالتالي، يعني ما غاديش نحط لكم مقادير مع طريقه. صافي هنايا غادي ندير مطيشه. هاد المطيشه غنقسمها على زوج، ما بغيتش نطيب نص طيبه، هذا كنرمي كلشي في دقه، كتجي زوينه، كتجي خطيره صراحه البنات. كنبقى نطيب نص طيبه نعاود ثاني، اللهم دقه واحده وكطيب. يعني كطيب راه كلشي طايب فيها، ولكن راه كتاخذ لك شويه ديال الطياب، ماشي شي بزاف، ولكن راه كطيب. هي ما خصهاش تجي طايبه بزاف باش ما تجيش كامله. انا ملي كنخشيها نطيبها وهذا كنعمرها كتجي شويه قاصحه صراحه. هي كتبغي غير تشبر راسها شويه، غير تشد راسها صافي صافي وتعمر. انا دابا لا، قلت انا ندير كلشي في دقه، واش انا غنبقى مساليه حنا فين الجوع، غنبقاو نتسناو حتى طيب انا عارف خشيت الفران خرجتها، جلسنا ناكلوا الاولى، خلينا هذه هما الثانيه ديالهم. جلست انا وبناتي كلينا الاولى، والثانيه عطيتها لهم. انا كنبغيها عامره صراحه. كاين اللي بغى يدير فيها غير فرomاج، اللي بغى يدير فيها غير هذاك لادان فيمي، اللي بغى يدير فيها غير كاشير وفرomاج ثاني، يبغى يدير على صوص طوماط والفرomاج وكفته او صوصات او الطون. انا درتها دابا في الطون، المهم ديرها بكفته نديرها بالصوصات، ولكن كنعشق شي حاجه فيها الطون. اي حاجه فيها الطون كتعجبني، اللوغو ديالها كيعجبني، داك البنه المذاق ديال الطون كيعجبني. صافي هنايا قلتها لكم من الاول في الفيديو، كنقول لكم انا ما قطعتش الفيديو، خليته يجي طويل باش نوريكم داكشي بالتدقيق. صافي هنايا خديت الطون نفرتو ما درتش الزيتون، ما كياكلوش ليا الدراري، وما كانش عندي، وما فيا ما نقطع واحد الزيتون عندي ديال البلاد كيجي شويه مر، ما كيبغيوش ليا، كناكلو غير بوحدي. قلت صافي معليش نديرها بلا زيتون، وجا الصراحه مزيانه. هنا هذاك الفرماج عندي فرماج احمر وفرماج موتزاريلا، شديتهم حكيتهم خلطتهم بجوج. اللي بغى يفرش فرماج فوق صوص طوماط هو الاول يفرشوا، اللي عنده فرماج بالزيت. ملي كيكون فرماج بالزيت كنفرش فوق الصوص، عاد كندير فوق هذاك. شوفوا هنا جوج بيتزات تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، جاو غزالين. دابا غندخلوا الفران حتى يطيبوا، ونتلاقاو تشوفوا البيتزا كيفاش طابت كيفاش جات. ها هي هانت ثاني ما شاء الله عليا. هنا الا وصلتوا الفيديو كنقول لكم ما تنساونيش في اللايك والاشتراك وفي التعليق، وتقولوا لي كيف جاكم بيتزا ديال نظام طيبات، وبيتزا غير بالقمح الكامل، يعني بفارينه صيبتها بفارينه. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو اخر ان شاء الله. عرفت ملي وليت مراجله حتى في التقديم، حتى كنت ما كنحط الفيديوهات معطلين، كنت نولي عنتفتف. هنا تشوفوني هنايا كندوق في البيتزا صراحه ما خليتهاش، الطرف اللي شديته في ايديا كليته كامل. مع السلامه.